السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنبداو درس جديد، درس الاشتقاق. واخا حنا باقي شويه معطلين ولكن تصنتوا نبداو بالاشتقاق. الاشتقاق بالفرنسي هي لا ديريفابيليتي. الاشتقاق بالفرنسي هي لا ديريفابيليتي. الاشتقاق راه فيه شرح في العطله اللي باغي يرجع يشوفو. حنا دابا غندوزو الفقرات الاساسيين تاع الاشتقاق. كاينه اول فقره دابا الاشتقاق، عنوان الاشتقاق. اول فقره قابلية الاشتقاق دالة في نقطة، ولا الاشتقاق في نقطة. اشتقاق اف في ا في النقطة. اشتقاق اف في النقطة يعني لا ديريفابيليتي دو اف سور ا اون ا. التعريف دابا نقول ان اف قابل للاشتقاق ا. يا اي اون دي بالفرنسي نقول اون دي كو ان اف قابلة للاشتقاق في A, يعني on dit que f est dérivable sur A ولا en A. هذا يكافئ ولا هذا يعني اش كيعني؟ كاين لي ليميت quand x tend vers A de f de x moins f de A sur x moins A est égal L. L خاصو يكون ينتمي ل A. إلا خرجت لك الدالة خرجت لك هذيك قلت لك مولا فيني الدالة غير قابلة للاشتقاق يعني نون ديريفابل. متفقين؟ هذا العدد ال يسمى العدد المشتق. لو نومبر ديريفي بالفرنسي كيترمز لي ال كيساوي اف بريم دو ا. متفقين؟ دابا غنعطيو مثال بسيط. غناخدو دالة ها هي اف دو اكس كتساوي اكس كاري ناقص جوج اكس. ناخدو دالة نعتبر الدالة اف دو اكس كتساوي اكس كاري ناقص جوج اكس. السؤال قالك ادرس اشتقاق اف في ا في ناقص واحد. يعني ادرس قابلية الاشتقاق اف في النقطة ناقص واحد. عقل هذا السؤال قالك ادرس قابلية ان étudier la dérivabilité de f en moins 1. علاش كتعني؟ يعني انك خصك تحسب ليميت quand x tend vers moins 1 de f de x moins f de moins 1 sur x moins 1. متفقين؟ طبق القاعدة. شحال كتساوي هي الليميت quand x tend vers moins 1 f de x. هي الدالة هادي f de moins 1. حسبوا f de moins 1 بوحدكم. ناقص واحد أوكار هي واحد ناقص جوج في ناقص واحد هي جوج. واحد زائد جوج ثلاثة. هنا اش غتولي؟ غتولي f دو إكس ناقص ثلاثة على إكس زائد واحد. حقاش f دو ناقص واحد هي ثلاثة ولا؟ متفقين؟ كتساوي ليميت كون إكس طون فيغ موان 1 تاع f دو إكس ديال نعوضو إكس أو كاري موان دو إكس موان 3 سور إكس بلس 1. دابا هادي إلا عوضتي غتخرج فورم انديتيرمين. نعوض ناقص واحد أوكار شحال؟ هي ناقص واحد زائد واحد، لكن في المقام يخرج في المقام يخرج زيرو. متفقين؟ دابا ناقص واحد أوكار هي واحد ناقص جوج في ناقص واحد هي زائد واحد هي زائد جوج ناقص جوج في ناقص واحد هي زائد جوج. كلشي كيعوض. عندك المشكل واحد زائد جوج شحال؟ ثلاثة ناقص ثلاثة زيرو. شحال عطاك النتيجة؟ عطاك زيرو. عطاك زيرو لا زيرو. فورم انديتيرميني بالفرنسي
بالعربية شكل غير محدد، كيقول الشين الغين كاين اللي كنرمز لها باختصار، شكل غير محدد كلشي كيعرف. في هاد الحال ملي كتكون شكل غير محدد كدير تتحل، كتقول عدد الحدود الدرجة الثانية الوغ نقدر ندير التعميد بواسطة دلتا ولا القسمة الأقليدية. راكم شفتو انا كنت مفيش خدم معكم هاد المراحل في الفيديوهات السابقة. حنا دابا غنديرو القسمة الأقليدية ساهل. المعادلة راكم كتعرفو المعادلة الحلولية بالدلتا وتجيبو الحلول وديرو التعميد. دابا نشوفو القسمة والطريقة اللي عجبتكم. هاد بلا درتو دلتا تكون شوية طويلة، ولكن أفضل شي ديرو القسمة الأقليدية صغيرة. غنديرو القسمة الأقليدية. عندكم إكس كاري ناقص جوج إكس ناقص 3 مقسوم على إكس ناقص هاد العدد. عفوا إكس ناقص العدد هي إكس زائد واحد. تمام. دابا هاد عندك إكس أو كاري كتقول شنو هو العدد اللي غنضربو في إكس وعطيني إكس أو كاري. هو إكس شحال؟ إكس أو كاري ملي كيمشي لليل كتولي ناقص إكس أو كاري، كتعكس الإشارة تاعو ولا ديما عرفتي كتعكس الإشارة تاعو، لحقاش في القسمة نورمالمون عادة في القسمة راه شي واحد ناقص. مثلا نعطيك مثال أعداد 6 مقسوم على 3 هي جوج 6 وكندير منها ناقص ولا زائد، كلشي كيراه كيديرو ناقص. حتى هنا غندير ناقص، هاد الناقص هي اللي خلاتني نغير الإشارة هنا. جاب ناقص إكس أو كار إكس في واحد هي إكس، عرفتي علاش تولي ناقص إكس؟ عرفتي علاش ولات ناقص إكس؟ مع هاد ناقص هاد ناقص إكس، ولا بغيتي دير هادي دير ناقص وديرها بين قوسين ناقص إكس كاري زائد إكس. متفقين؟ حنا غنحيدو الأوكار نحيدو الأقواس ونديرو إكس ناقص إكس أو كاري ناقص إكس، ديما نغيرو الإشارة. إكس أو كاري ناقص إكس أو كاري زيرو، ناقص جوج إكس ناقص إكس ناقص 3 إكس ننزلو بناقص 3. اش ندير؟ كتقول شنو هو العدد اللي نضربو في إكس ويعطيني ناقص 3 إكس. هو ناقص 3 في إكس شحال؟ هي ناقص 3 إكس متجيش تولي زائد 3 إكس ناقص في واحد ناقص في واحد ناقص 3 بواحد ناقص واحد متجيش تولي زائد ناقص 3. شوف ناقص 3 في واحد هي ناقص 3 متجيش تولي زائد 3 الباقي 0 ديما الباقي خاصو يخرج لك 0. علاش؟ لحقاش ناقص واحد ملي كتعوضوه هنا اش كيعطيك؟ 0. ولا كان إلا اعتبرتو هادي كومبونون بحال اعتبرتها بي إكس اعتبرنا هذا هي بي إكس ياك، وعوضنا بي دو ناقص واحد الدالة الفوقانية اعتبرت بهاد اعتبرت أنهي بي إكس. إلا اعتبرت حسبت بي دو ناقص واحد شحال غنلقاها؟ 0. في الحالة غتولي السينكيام اني ناقص واحد كيتسمى جذر الحلولية ان غاسين دي بولينوم، ومن الحلولية كتقبل القسمة على إكس ناقص واحد. إلا كان بي رجعوا الفيديو ديال الحدود شرح شارح، إلا كان بي بالألفا تساوي 0 نقول إن الحدود تقبل القسمة على إكس ناقص الألفا. هادشي اللي خلاتنا نديرو القسمة الأقليدية وهادشي اللي خلاتنا في المقام 0. متفقين؟ دابا إذا هادي شحال كتساوي؟ هاد إكس أو كاري ناقص جوج إكس ناقص 3 كتساوي إكس زائد واحد على إكس ناقص 3. هادي غتروح بلاصة ساهلة، يعني الليميت تولي عندك الليميت كون إكس طونفير ناقص واحد تاع إكس زائد واحد عامل إكس ناقص 3 على إكس زائد واحد. اش كتساوي؟ كتساوي لينا إكس ليميت بطبيعة الحال هذا غير تختزل مع هذا كون إكس طونفير ناقص واحد تاع إكس ناقص 3 كتساوي ناقص واحد ناقص 3 هي ناقص 4. إذا ليميت كون إكس طونفير ناقص واحد تاع إف تاع إكس ناقص إف تاع ناقص واحد ليال على إكس ناقص واحد شحال كتساوي؟ ناقص 4 تنتمي إلى إر. إذا الدالة إف قابلة للاشتقاق في ناقص واحد، ومنه اف بريم دو ناقص واحد تساوي ناقص واحد، اف بريم دو ناقص واحد تساوي ناقص 4 اللي هو هذا العدد هذا.
متفق كي قلت لكم ان يسمى هذا المشتق متفق. دابا متفقين على حد في الفقره متفق. هذا اللي تعيش هذه الاشياء ديما كتطبق القاعده ديما. وكاينه حاله اخرى غنكتب لكم دابا، هاد الحاله قليل اللي كتستعمل ولكن غنكتبها لكم كاينه هي اللي غنكتبها لكم دابا. اما هذه ولا ليميت كون اكس انفير ا تاع اف كون اش سمحوا لي هذاك شكون اش يؤول الى صفر تاع اش تاع اف تاع اف تاع ا زائد اش. اش القاعده قليل كتستعمل على اش ناقص اف دو ا. نشوف واش ناقص اف دو ا ولا زائد اف دو ا. صافي ياك هذه حتى هي كتساوي ال، حتى هي كتساوي ال وكتساوي اف بريم دو ا. كاينه هاد القاعده الثانيه. المهم تما واحد باش تكونوا فهمتوا، تا دابا سمحوا لي دابا غندوزو الفقره الثانيه. ملي سالت الاشتقاق ا شنو غندوز الفقره اخرى اللي هي معادله بحال بهذا. عقلوا على النتيجه تاعها عطاتنا اف بريم دو ناقص واحد عطاتنا عقلوا عليها. دابا غندوزو مثال تصنتو ليه مزيان في المثال. دابا غندوزو التأويل الهندسي تاع العدد المشتق. التأويل الهندسي تاع العدد المشتق هو كيتسمى هو مماس يعني لانتربريتاسيون دي نومبر ديريفي. يعني التأويل الهندسي للعدد المشتق اللي كتعرفوا فيه تاع ليه في الفيديو. اصلا العدد المشتق ان العدد المشتق ار هو المماس كيمثل لك مماس يعني طونجونت كيمثل لك مماس. صافي لي صافي لي حنا دابا نعطيو التأويل الهندسي للعدد المشتق بالفرنسي لانتربريتاسيون جيومتريك دي نومبر ديريفي. التأويل الهندسي للعدد المشتق لو نومبر l'interprétation géométrique de nombres dérivés. إذا كانت f si f دالة قابلة للاشتقاق يعني dérivable في a يعني dérivable en a. Si f est une fonction dérivable en a. إذا المنحنى الممثل ولا الذي يمثل سي دو اف ولا المنحنى سي دو اف. المنحنى سي دو اف يعني لا كورب كي ريبريزونت سي دو اف ولا لا كورب سي دو اف. متفقين؟ بلاش يقبل يعني ادري يقبل مماس يعني اون طونجونت يقبل مماس. كاين اللي كيقول يقبل مماس كاين اللي يقول يقبل مماس في النقطة ا ديال تحديدية ا اف دو ا. متفقين؟ يقبل مماس كاين اللي كيسميه عاوتاني تي. يقبل مماس تي في النقطة ا ديال تحديدية ا اف دو ا. تصنتو ليا مزيان هذيك إذا كانت اف دالة قابلة للاشتقاق في ا فإن المنحنى اف يقبل مماس تي في النقطة ا ديال تحديدية ا اف دو ا. دابا متفقين؟ معامله الموجه معامله يعني سا كويفيسيون ديريكسيون معامله الموجه ولا سا طونت يعني معامل الموجه هو اف بريم دو ا. معامله الموجه هو اف بريم دو ا. متفقين؟ يعني سا كويفيسيون ديريكتور وتصنتو دابا بلاتي نشوف لكم ومنه معادلة المماس يعني هذه مهمة هذه معادلة المماس ايكواسيون دو طونجونت يعني معادلة المماس. يعني ومنه
معادلة المماس للمنحنى سي دو اف، هي الايكواسيون دي طونجونت دو لا كورب سي دو اف، تكتب على الشكل بلاتنا في النقطة، حنا نسينا في النقطة تكتب. انا دابا في التعريف راه كناخدو من المقرر باش ما ننساش يكون شي حاجة. التعريف هذا كناخدو من المقرر بالفرنسي، وكنحاول نترجمو لكم بالعربية باش ما ننساش شي حاجة. في النقطة معادلته إيكغيك، هاي معادلة المماس إيكغيك كتساوي اف بريم تاع عامل إكس ناقص زائد اف دو هذه مهمة، هذه مهمة. على الوطني كيقول اكتب معادلة المماس في النقطة ذات الأصول ولا اكتب معادلة المماس في النقطة فهمتيني؟ فاهم عقل ولا؟ بحال المثال هذا اللي درنا، حسبنا عطاونا اف دو اكس كتساوي اكس كاري، ياك ناقص جوج اكس، متفقين؟ حسبنا اف بريم دو ناقص واحد خرجت لنا بويا من حسبنا قابلية الاشتقاق هي ناقص 4. إذا معادلة المماس كي كتكتب هي اف بريم تاع ناقص واحد عامل اكس ناقص واحد ناقص واحد. عرفتي علاش؟ لحقاش هي ناقص واحد، هاد في هاد هي تاع حنا هاد ليميت حنا سنا قبيله درسنا قابلية الاشتقاق ناقص واحد. غنضيفو اف ديال ناقص واحد على اكس ناقص واحد زائد اف تاع ناقص واحد، هي هادي شحال؟ هي ناقص 4 على اكس زائد ناقص هي زائد واحد زائد اف دو ناقص واحد. حسبوا اف دو ناقص واحد وكاري هي واحد، ناقص جوج ناقص واحد هي جوج، واحد زائد جوج هي 3، هي ناقص 4 اكس نشرب ناقص 4 زائد 3 هاد إيكغيك تساوي ناقص 4 اكس ناقص واحد. هاديك كيعطيوها تي طونجونت معادلة المماس. دابا هادي قاعدة، ولكن هاد التطبيق تاع الناتج ما نعرفش. نتمنى واحد دابا يكون هادشي واحد دابا تكونوا استفدتوا معنا لحد دابا. في الحصة المقبلة إن شاء الله غندوزو للشق اليمين والشق اليسار. متفقين؟ دابا اللي باغي التمارين كثر راه غنديرو من نوصل دراسة الدالة، غنحاول نخدم معاكم دراسة الدول مزيان، وغنديرو دراسة الدول ديال سيونس مات تاع التيست. غنختار الدالة بالنسبة لصحاب سيونس مات، وناخد 3 دول كاع ولا 2 دول، وناخد دول ولا بالنسبة ل3 دول بالنسبة لصحاب بيسي، ونخدمو إن شاء الله. هكذا قد انتهينا من هاد الفقرة هادي.